الثقة على إفام أحلى راديو. يا صباح الخير يا صباح الفل الناس الكل، نصبح عليكم مستمعينا وما كنتوا تسمعوا فينا. ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله نهاركم اسعد الايام، نهايه اسبوع مريحه للعباد الكل. نشكركم على اختياركم لينا في الوقت هذا الماتينا الويكاند من توا حتى للتسعة نتاع الصباح، سويتي من زمان كيما العاده نحكيو معكم اكتوب الفقرات نتاعنا. كي ايوه نسيت التنشيط عندي جمعه غايب جمعه غيابات باش نحكيو على الخيانات، من بعد شويه باش نحكيو على برشا كلام تقال في ليكوليس، تقال في الاوف. ميسالش وبعد شويه خلينا نحكي. لا باش تخرج اليوم حقائق، اليوم باش تحكي فيها بعد شويه في اللونتين. نسلموا برشا على امنا في الاخراج سليم من ليكيب اف ام تي في، صديقتنا ايمان كيف ونسلموا برشا على خلود المعدة اللي في الكورونا بيان سور قاعده وحدها محصوره غاديك، رغم ان انا شكلي هي كورونا والله العظيم شكل هي كي ما حبيتش تجي بيان سور. نسلموا برشا على خلود وقايد، والله صوتي ضايع مش مصدق اللي صاير لي اليوم. ميسالش قايد الفريق اليوم معنا لطفي بوسدرة. بونجور بابا. بونجور رامي، صباح الخير الناس الكل اللي تسمع فينا. رامي اول حاجه الحمد لله على سلامتك، رانا بلاش بيك نذيعوا الجمعه اللي فاتت ما عندك حتى فكره. انا واحد من الناس معناتها كل شويه نبكي يا ودي شبيك، يوسف البحري يعمل لي شبيك وانا نقول له راه مانيش مستانس هكا. الجمعه اللي فاتت خويا حسيت روحي في مدام وجهه دالي مغاديكا يوسف من هنا وكلفانيت ما عادش يجيبوا يوسف البحري يا بحري يا غالي. لا عجبني في يوسف قداش كان شفته قال لي يقلب الفيستا كان سحري هنا، قلت له مالا سحري برجولي لا وسحري من النوعيه اللي تنجم تأتمنوا على سر. مازال كي خرج 39 كلمني وانا راقد، قال لي في بالك لطفي، قال رامي ما عادش يجي خير والله العظيم 9 وربع لطفي من النوعيه اللي بالرسمي تخلي الجيل. انت علمتني، انت قلت لي يا ولدي مش طرق الكل تؤدي الى روما، تؤدي الى لونتين. خسرت برشا بوانات تحت قدامك لهنا وصار فيا من بعد. ميرسي بوكو لصديقنا يوسف، نسلموا عليه برشا اللي كان موجود معاكم الجمعه اللي فاتت في الساعتين هذوما. هكا شربت ماء وكذا صوتي بدا يرجع. سيسوني شويه خاطر نسيت شويه تنشيط، وبيان سور انتداب جديد في البرنامج، انتداب اخر الموسم لانقاذ ما تبقى من الموسم الكروي الجديد الحالي والجاي لكره القدم. دونك معنا وهيبه عراس اللي تعرفوها في برنامج المطار. مرحبا وهيبه. بونجور. مرحبا رامي، صباح الخير ليلو. صباح الخير للساده المستمعين. صوت في الاميسيون ماكش مستانس انا كنت استانس ولا نعيط له كان ليلو ولا غالط ما يسالش. خذ راحتك، الراديو بعد هذا الرقم سيد دخلنا شركه لهنا واخذين فون. ايوه شنو احوالك وهي باش الامور؟ الحمد لله، انت خير شويه لاباس توحشناك. عايشك ربي يفضلك والله. هذا من حسن اخلاق. شفت العباد من الحلقه الاولى تدخل طول العرف تقول توحشناك. عارف اللي انت شدت ثنيه صحيحه، هذه هي الدخله اللي نحبوا عليها والله. الحمد لله. شنو احوالك الطليعه وكذا بحذينا فيها فاهم شيء. باش تعمل لنا تشنشينات ولا فاز؟ نعمل لكم فازه نتاع تشنشينات اما تنجيو هذيك بشوي مش مراحل. نهار يدخل علينا عمرو ذوي ونقلوا احنا يسالوا فينا كويز. قالوا اشتون فيلا في لي كيستيون نتاعو حاطط اشتون فيلا، يلزمك تطلع على البلاد. دار واحد قالوا اسباني. لا هو برنامج ملم، ان شاء الله ما تكونش عندك المعلومات هذيا، ما صبغوش عليك امور امريكا. سافا جوي باهي والحمد لله. شفت ملي دخلنات انتقدت البرنامج اللي تخدم فيه، شفت مش خسروها في كارير. المهم توا العبيد تسمع فينا، انت صحتك بخير لاباس؟ والله الحمد لله. لا والله الحمد لله. حسيتك زربت هكايا، خفت ولا حاجه على البلاصه ولا فاش خفت؟ معناتها رجع لا والله لا ما نخافش. الجمعه اللي فاتت اوبيراسيون، الجمعه ذي رجعت معنا ما شاء الله الحمد لله. ايش نفسر حاجه لطفي، انا عندي ثقه في روحي لدرجه انه نجم نخرجكم الكل انت ويوسف وواحد ونقعد وحدي نعمل لونتين، ما عندي حتى مشكله. ندخل نقول سولكينج ونقعد انا نعرف بلاصتي. بالعكس نحن فرحانين اللي رجعنا سورتو خاطر انا راه اوتوماتيكمون يا رامي بديت معاك معناتها فما راحه نفسيه هكا فهمتني يا راجل يعني البسيكياتر نتاعك شنو هي اللي راحه نفسيه الاوفر نتاعك هذا الكل. باهي وهيبه معنا اليوم عندنا فقره جديده وهيبه ولا ايه بالضبط. باش نحكيو اسمها لايف ستايل، وباش نحكيو اليوم على حاجه تخص السونتي بدنا اللي هي ليدراتاسيون، كيفاش نخليو بدنا ما ينشحش من الماء اون جينيرال. مهم برشا حتى انا في المرض اشرب الماء قاعد يشوف الماء ديجا من توا. المرض اللي كنت فيه مهم برشا، حكيت الماء نحكي لكم بعض على تفاصيل الماء هذه. بعد نعطيكم تفاصيل على عمليتي الحلوه برشا اللي عملتها تقريبا في سويسرا. انا مشيت عملتها لطفي راه $50,000 تكلفت لي طياره خاصه. بعثنا مع سي حامد مول الراديو دخلت الصحاح بعثني دونك نشكروه برشا سي حامد. الجمعه اللي فاتت نسال عليه قال لي في شهر نيكول. انا شهر نيكول عملتها في الدار ظهر لي
خليني بالله ساكت. عندنا سويتي مزمية بعد شويه باش نحكيو اكتواليتي، نحكيو زاد على نرمين صفر بعد شويه. نرمين صفر اللي قالت النهضه يموتوا عليها في النهضه، وقالت لك برشا سياسيين. ناخذوا اكثر تفاصيل باش تحكي لنا لطفي بعد شويه زاد على رئيس الجمهوريه اللي قال حبوا يختالوني. هذا تصريح عمل برشا بوليميك في تونس. بعد شويه ناخذوا راي الشباب في الموضوع هذايا. برشا اكتواليتي السنه فيكم، وضيوف في ساعتنا الثانيه، ضيوف مفاجئ، زوز ضيوف بعد شويه نحكيو عليهم اكثر. واحد منهم اللهم صل على النبي راكي يحكي على السياسه يا بابا، ما نحبش نبدلوا على السياسه بيان سور، نسلموا عليه برشا. وواحد من نجوم اليوتيوب في تونس. اقعدوا معنا فاصل صغير وراجعين. 37 دقيقة على يفهم محلى راديو. نسلموا برشا العباد اللي خلطت علينا توا. ان شاء الله نهاية اسبوع مريحة للعباد الكل. نشكركم برشا على الاستماع واختياركم لينا واختيار يفهم تي في وين تفرجوا فينا غاديكا 24 ساعة ل 24 ساعة. مازلنا في برنامج نتاعنا في الماتينال ويكاند مع نجمة البرنامج الجديدة بيان سور وهيبة. كنت نجمة. لا انت قيدوم توا تهليل قيدوم الفريق. به نحكيو توا شوية اكتواليتي تو سويت في الريكاب دو لا سيمين. ايوه اهلا وسهلا ماتينال ويكاند. باهي نبداو بالخبر الاول. نحكيو شويه سياسه شباب ولا ما تحبوش؟ لا مهم جدا انه الشعب يعرف والشباب يشارك والعباد تعطي رايها. نواكبوا الاحداث يعجبني في النوعيه ذي نتاع الكرونيك اللي ما ترويش تعصى في يدك. نواكبوا الاحداث وتلقى لك تبرير باش تحكي مطيعه دخله حلوه برشا. بعد شويه باش نحكيو على الماء حتى احنا. خلينا نحكيو على الخبر الاول. قيس سعيد رئيس الجمهوريه خرج في تصريح الجمعه ذي. تصريح عمل بوليميك كبيره برشا وين حكى على محاولات اغتيال واللي هي حاجه جديده في تونس، رغم اللي الرؤساء الثلاثه توا ظهر لي كلهم قالوا نفس الجمله. الناس كل اللي يحبوا يختلوهم. رئيس الجمهوريه قال اللي فما عباد تخرج من خارج تونس من السياسيين ومن العباد الموجوده وفاعله في الساحه السياسيه ويحبوا يختاروني. خلينا نسمع قبل ما نحكي في الموضوع هذا، نسمع شنو قال رئيس الجمهوريه بالضبط ونرجعوا للبلاتو. ومن كان وطنيا مؤمنا بإرادة شعبه لا يذهب إلى الخارج سرا بحثا عن طريقة لإزاحة رئيس الجمهورية بأي شكل من الأشكال. وأعي جيدا ماذا أقول، بأي شكل من الأشكال حتى بالاغتيال. دونك هذا اللي قالوا رئيس الجمهورية حتى بالاغتيال. لطفي شنو قولك في كلام هذا؟ مش باش نقولوا هاواني بير فهمتني، معناتها كانت رسالة واضحة من رئيس الجمهورية دو معناتها يعني هي الحكايه. سامحني رامي انت قلت راي حاجه جديده علينا، ما هي جديده علينا بالعكس. معناتها صارت اغتيالات في تونس، صارت اغتيالات اللي دخلوا لبرا من تونس سواء معناتها سياسيين ولا سواء حتى معناتها ناشطين سياسيين. ونعرفوا معناتها كيف الله يرحمهم البراهمي وشكري بالعيد. معناتها ماهيش حاجه جديده معناتها ماهيش شوكونت. اي سامحني في الاخر رئيس الجمهوريه هو مواطن وذوكم زاد كانوا نشطاء سياسيين وكانوا نجموا يكونوا رؤساء في يوم من الايام. وصار الحكايه هذه. انا باش نحكي اوترومون معناتها بالحق. خاطر اليوم حتى كي تدخل معناتها تشوف راي الشارع التونسي البريسيون اللي قاعد يصير فيها. راهو منتخبينه الشعب. راهو ما نعرفش انا اسكو فما احترام للاختلاف ولا لا. توا اليوم معناتها حضبتين وقول معناتها يتعاركوا في وسط بعضهم. فما رئيس جمهورية عنده صلاحيات معينة فهمتني. تمنيت كان ديما نشوف مثلا انا في اللي موجود توا نشوف فما تضامن باش يصلحوا البلاد. معناتها اليوم قال من الداخل. انا نسمع بكريكا معناتها في الاخبار قرر الحاجات ضرب المصالح الدولة من الداخل. الحكاية هذه مش من توا، الحكاية هذه سيدك من الثورة. يعني اليوم عادي جدا ومانيش مستغربها انا ومانيش مستغرب اللي حكيه. خاطر نحنا رانا براتيكمون عندنا 4 سنين نعيشوا في غابه مش افكتيفمون مانيش قاعدين نقدموا به. وهي نحب نحكي معكم نعرفش كشابه تونسيه لهنا الحاجات هذوما كيما هكا كيما كي يخرج رئيس الجمهوريه يقول يحبوا يختاروني وقاعدين درجنيه وقاعدين يكمبنوا لي كيف رئيس الجمهوريه زاد فما كلمات انه يعمل تحوير في الدستور ويعمل استفتاء وكل شيء. كشاب يهمك الشيء هذا ولا لا؟
اكيد هي كما قلتوا انتم توا هي ماهيش حاجه جديده صارت قبل كما كان يحكي توا ليلو وكل شيء. اما الحاجه اللي ما لازمهاش تكون حاجه ليلو وسط السياسه ولا سيريو ليلو اي صحيح كما كان يحكي توا لطفي مصدره. دونك ما لازمهاش تكون حاجه عاديه. يفو بروندر لي شوز سيريو يعني لازم تتبع الحكايه. ديجا هو كيف حكى هكايا وقال من الداخل يعني حاجه بالحق غراف ما تنجمش تكون حاجه عاديه. دونك يفو فوار شنو هي الحكايه بالضبط. انا نتبعوا احنا نتبعوا ان توكا حابين نعطيكم المعلومه بيان سور اي جديد في علاقه بالموضوع هذا. ونعطيك حاجه سامحني قبل ما نتعدوا الاخبار. راهو اي طريقه باش تصير من النوعيه هذيا في البلاد راهي باش تزيد تغرق البلاد في الدم. معناتها ايماجين انت اليوم رئيس جمهورية يخرج معناتها بخطاب كيف هكا ولا لو فرضنا واللطف تصير حاجه كيف هكا معناتها ما عاد الشعب باش يقدر. انت اليوم ولينا نحن رئيس جمهوريه يخرج يحكي لك كي ومعناتها يخموا له في الاغتيال. مش مازلت استنى معناتها تصفيات نحن ما فهمتش انا يصفي في حساباتهم. خويا سيد الرئيس اخدم على روحك. العباد اللي شادين السلطات خموا في المواطنين وخموا في المشاكل نتاعنا شوي. بيان سور مهم جدا وان شاء الله يا ربي ازمه ونخرجوا منها. شكون اخر زاده في البلاد اللي قاعدين عايشين ازمه كبيره برشا هما الفنانين. الدليجي كان ضيفنا في FM هنا في ستار تايم مع صديقتنا أميمة العياري. حكى في برشا مواضيع، حكى على وضعية البلاد بصفة عامة وضعية الفنانين. كان في تأثر كبير برشا مصطفى الدليجي في علاقة بموضوع هذايا وقال اللي مشيت البلاد هكا بالكلمة. قال مشيت البلاد. خلينا نسمع مصطفى الدليجي شنو قال في علاقة بالموضوع هذايا وراجعين. ما زالت الايامات واللي ما يضربش على البلاد هذه ما يستحقش يعيش فيها. على الاقل يعيش وما عادش ينجم يتكلم وقت تركح الامور. بلادنا في خطر. الفنان يلزموا يوقف السياسيين يقول لهم راكم اخطأتوا هنا والكلنا مع بعضنا لصالح البلاد هذه. نعيش لهنا الرب واحد والعمر واحد. وانا اللي فما ريتو يا أميمة باش نقول للتوانسه اللي فما ريتو الفقر ريتو الخصاصه ريتها بعد داري الاولى بعد داري الثاني ما عاد عندي ما نخسر ما عادش. وتجربتي في الحياه لا تنقص سوى السجن. هزوني للحبس اذا كان تراو سكاتي انا ما ينجم يوقفني صوتي الحبس حطوني في الحبس وانا راني ناقص تجربتي في الحياه السجن. نحب ندخل نشوف الشعب الكريم اللي وراء القضبان كيفاش يعيش. يرحم والديكم. تو هنا بليك يقول لك فنان كيما مصطفى الدليجي كونفيرمي والعباد ترى من بعيد وحكينا فيه الموضوع ذا قبل لطفي ترى من بعيد تقول لك راهو ملياردوات هذوما راهو يدخلوا راهو العباد ماشي في بالها بالحق. فكره شعب فوالا كي يوصل فنان في تونس في بلاد اللي هي طول حياتها مبنيه على الفن وحاجه مهمه جدا الفن والدور الفني والثقافي في تونس وكل شيء. يقول لك انا نحب ندخل الحبس خلي ندخل الحبس وكها ويزي لهنا ما نعرفش وين وصلت وضعيه الفنانين لطفي سورتو انت لهنا ارتيست ويمكن حتى المجال اللي انا كاسكيت الارتيست ومازلت معناتها بيان سور موجود. اي اما خذ لي راهو الفنان بالله مادامنا يسمعوا فينا العباد كواسوا في كل بلاصه اللي موجودين راهو الفنان راهو انسان. راكم كلكم اللي تسمعوا فينا في الكراهب ولا في اي بلاصه راهو كل واحد عنده في حومته واحد معروف ولا فنان ولا اللي هو. وانا متاكد العباد اللي تعرفوا اللي هو انسان يزولي كيفه معناتها راهو مانيش معناتها فما طريقه جديده توا اللي يظهر في التلفزه حتى متعدي ورا الكاميرا سي ملياردير. اليوم مصطفى الدلاجي اخدم وعطى وفستيفالات ومارشيات وكل شيء وقت تشوف قالك راني بعد داري الاولى والثانيه معناتها. اليوم انا نعطيك تيموانياج معين. الله يرحمها فاطمه بوسيح الايامات الاخر نعطيك برشا تونسي الاخر الهادي الهادي التونسي كيف ما تشوفوا حالات الفنان اللي يمشي في بالكم اللي انتم راهو لاباس عليه ولا سلكها ولا هاو طلع في راديو ولا في تلفزه. الفرق الوحيد بينك انت يا مواطن وبينه هو اللي هو يمكن سلون الكارير نتاعو صحيت ينجم يطلع ويحكي وكل شيء. رانا نعيشوا فرد موفما حاجه تسخف على الاخر. انا اليوم خويا زاده كفنان هاني موجوده هنا نخدم نلقط في خبيزه على خاطر ما عنديش مورد رزق اخر بالضبط. يعني حاجه هذيا ماهيش من توا ديجا وشفت معناتها نرجعوا راهي مشاكلنا مشكله واحده. راهو كلنا كيف راهو نقصونا من هذاك فنان وهذاك مسلكها وكل شيء. رانا كلنا نروحوا في الليل نرقدوا فكالوجيده هذيك الدار اللي عندكم منها وعنا منها في كل حومه وفي كل بلاصه. العباد تعرفوا اللي الفنانين رانا كيفنا كيفكم. ان شاء الله انا نتضامن معاه ونقول له خويا بالعكس معناتها ما تسيبوش معناتها الحبس تهنى يا مصطفى راهو معناتها تحسوا عاد حاجه كلمه في تونس نجم
تصير لك إيه، نجم تصير اي واحد ينجم يدخل حبس في تونس. اما ما نتمناوش هذا، نتمناو عباد تفيق بالبلاد وعباد تصلح ان شاء الله ان شاء الله بيان سور. وربي بعث الحبس على صديقنا ستوفا، وان شاء الله ربي يخلص وحل العباد الكل. باهي لهنا حكايه زاده في موضوع مهم، هو مصطفى دريجي يقول لك دور الفنان انه يفيق السياسي. حسب رايك وهبه، ترى هذا هو الدور الاساسي للفنان، ولا كما قال المشيش مهمتهم يفرهدوا الشعب؟ اون اون بارتي وي صحيحه، راهو ينجم يوصل دي ميساج يعني ترافيغ الخدمه اللي يخدم فيها وكل شيء. هو اكيد ظرف صعيب على الناس الكل تعدى، يعني عاملين تويكا بيانتو باش نعملوهم بالسيتوياسيون تاع الكوفيد وكل شيء. الفو بوتيت باسيونتي اكثر، ما نعرفش يعني اسكو يدي نتصور اللي الدوله كان جات يعني فما فرصه باش انه تكون يعني الامور خير من هكا، نتصور توجد يعني جوست حكايه الغلاء نتاع المعيشه توا بالحق العباد الكل تحكي على الاسواق نتاع الخضره والماكله اون جينيرال وكل شيء كيفاش غليت. مي سينو حاجه توجع بالحق تسمع حاجه فنان يعني لينا ماما فنان يعني يحترم يعني بالكدا في بلاده ويكون معزز مكرم وكله. وكيما حكيتوا انتم صحيح بالحق برشا عباد كي ترى عبد في التلفزه ولا في الراديو وكل شيء يمشي في بالها اللي هو يملك الدنيا الكل، لقد هو عبد كيفنا كيفه يعيش حياته كيما بقدره ربي كيما يقولوها وكهو يعني. هذا هو به. نوفيو بالاخبار هذه نمشيو نحكيو شويه على نرمين صفر. نرمين صفر والساحه السياسيه والجو والشيخه ونرمين مواطنين بالليل تسمعوا فينا وسعوا بالكم الله غالب. لا نرمين نتاعنا شنو؟ لا نرمين صديقتنا بنحبوها برشا. انا واحد من الناس نحبها برشا صديقتنا نرمين، نسلموا عليها برشا. نرمين حكيت على الساحه السياسيه، نسمعوا شنو قالت بالضبط ونرجعوا للبلاتو. عيطوا لك بعض السياسيين في فرحاتهم وعروساتهم وطوراتهم؟ نحضر نجم تقول شكون؟ ما نسميش علاش نحضر في حروب اخوان من الشعب. حضرت للنهضه؟ ليه نحضر بعض من النهضه بعض. لا ما قلتلكش اسامي. ليه ما نسميش بعض من الحزب ما نعرفش يحبوني نهضر. تونس مشيت لهم الكل؟ نمشي لهم الكل قسم في سهراتهم الخاصه، في افراحهم يعني في سهراتهم الخاصه، خاطر هم ما يصوروش. فهمتك. المهم تحضر لهم؟ نحضر لهم بيان سور، يحبوني وعلاقتنا طيبه جدا. شفت تلقاني انتقدت فيهم راهو على الفيسبوك. كما كل حاجه في بلاصتها راه. نرمين كل حاجه في بلاصتها. ما فهمتش بيك انا لطفي والله العظيم. مش بين نرمين والجو والشيخه مل نعرفش دار شكون سياسي تصوروا ديما تمشي نرمين. في بالكم اليوم فما ماتش عالمي جدا معناتها يا ربي تنصرنا ليسبيرونتيستاي الكل وميم طون ينصر تونس الكل. شكون السياسي اللي تصوروا تمشي له نرمين؟ يا ودي شفتوا الكادر نتاع الانفيتاسيون وسؤالات وعليه يتعال على غاديكا هذاك الكل خويا. انا اورا ما نعرفش تصور انت معناتها توا مهتم انا كشخص مهتم شكون يسال. انا ضحكتني فما حاجه متضاربه سهرتهم الخاصه ليتي افراحهم معناتها هي سهرات خاصه تكون حاجه معناتها حزب النهضه يحب يعمل سهرات خاصه يعملها فرحه. مش هيك معناها مش على حزب النهضه تحكي على اعضاء من حركه النهضه معناها تهور واحد بار اكزومبل ولا عرس بنته ولا ولده هذوما يتسموا سهرات خاصة. هيا هذا ركز لي عاد مركز انا معاك. انا يلزمني نسمع الخبر كيف ما تقال ونفسره لك على خاطر لهنا افراحهم حاجه افراحهم افراح ولادهم وكل شيء وتنتقدهم من نرمين في الفيسبوك ومن طون يحبوه. خويا ان شاء الله ربي يوفقك يا نرمين وسوقي على روحك تخدم على روحها ربي يعينها اكزاكتومون. بالعكس انا ما عندي حتى اشكال معها. زميلتك هي شنو توا تكسروا في بعضكم قرينا مع بعضنا سنة رابعة. تحية كبيرة برشا لنرمين. باهي وهي شكون تصور السياسي اللي تمشي بعد نرمين؟ آخر سياسي حضرت معه في بلاتو بتاتر اللي هو شكون؟ ما نعرفش. لحظة ربي تستر لا يتيح لنا شكون توا. قلتها باغازار يعني. قلتها باغازار شنو دخلنا في البلاتو قالت لك يحكي لها على السهرات. اللوجيك نتاع ما عنديش فكرة. اللوجيك تاع وهيبة كان انفيتي روح عمل سهرة خاصة روح معاه. اللوجيك تاع وهيبة هو اللوجيك تاع وهيبة تبدا بالحق تاع ربي. عندها طريق عندك قماش تهزك ليه الساعة الأولى تبهرك خبابل والله ذاك هو خبابل. باهي بعد شوية باش نحكيو عشان باش تحكي لنا لطفي. انا قبل ما نحكي لكم فما موضوع رامي زمنا نحكيو فيها على وهو بالله يا مواطنين اللي تسمعوا فينا راهو بالحق طاقم الطبي في قروان راهو شيء يبكي.
راهو تعرف باش فكرني بالجزائر وقت اللي وصلوا الحالة قبل خواتنا الجزائر يخرجوا يبكيوا في الشارع في اللومبيلونس ويقولوا معناتها ويدعيوا الربي باش يرحمهم. راهو في قروان في قروان يا رامي، راهو العباد مش قاعدة تحكي، راهو الطفلة تموت الصباح وأمها تموت العشية. راهو بالحق معناتها الوضعية في قروان للكوفيد راهي كارثية جدا، ويا ربي إن شاء الله يشفيهم والطاقم الطبي تعب. وراهي العباد قاتلك ما يحكي علينا حتى حد، راهو يقول لك اليوم المرأة والعشية بنتها وولاد خالتهم راهو عروشات قاعدة تهز منها رواح. راهو شيء غريب بالله، سيفيليزاسيون تاع المواطن. وباش تقولوا لنا في اف ام تي في والبافات رانا معقمين، البافاتات موجودين ما نجموش نحكيو كي نلبسوهم في الميكرو. معناتها نحترموا شوية معناتها الستركتور دو باز اللي عاطينهمنا هي توسكي الكمامه الحاجات هذوكم، و ميم طون راهو الطاقم الطبي في حاله نحن باش نحكيو فيها في بالنا في الريكاب. اما ها نذكركم بالله احكيو على القروان على خاطر راهي المواطنين مساكن شيء يبكي. راهو الميساجات اللي قاعدين يوصلوا يقول لك راهو ما يحكي علينا حتى حد بالضبط. لا هو قاعد الناس كل في الاعلام قاعدين يحكيوا على الوضعيه الوبائيه الصعيبه برشا في القروان اللي قاعد تحكي فيه الموضوع وضعيه صعيبه برشا. وتحيه بالحق تحيه للسلك الطبي اللي غاديكا وربي معاكم. خاطر ميموار بواسون اليوم نتفكر هنا في الموجه الاولى والثانيه يا رامي كيفاش معناتها الطب والعبيد وتبدا تصفق له وتبدا فرحان بيه معناتها باش يوريك من القرايه زين طلع والله من بعد دوك تتفرهد البلاد وتتحل كل شيء. ميموار بواسون نرجعوا معناتها نرجعوا نعفسوا في الناس الكل ان شاء الله يا ربي ازمه وتتعدى من القروان. وسلموا برشا زاد على لي باشولي نتاعنا اللي عديوا في البكالوريا بداوا الجمعه اللي فاتت ولا اخر 3 الجمعه ذي 3 ايام الاولانيين، نهار اثنين يرجعوا يكملوا لي زيكزامان نتاعهم. يسال ان شاء الله بالتوفيق لهم. كان بلبستوا الجمعه الاولى راهو ما فات شيء، ما يسالش. الجمعه الثانيه وردوا بالكم على رواحكم وقراوا على رواحكم ولاباس وفرحوا والديكم وما غير ستريس وان شاء الله بالتوفيق. راهو فما زاد تعدت لي فيت دي بير العام وبيتنا الكل حين بخير وربي يرحم اللي توفى ان شاء الله. ربي يرحمه. ربي يفضل. والله انا بيدي لا نعرف وقتاش تعدى بالضبط هذا في وسط الجمعه هذه الحق ما نستحضرش. انت صباح الخير صح انت وبوك صباح الخير تقولها بالسير. لا انا في سونيك اول شيء اكثر عبد نحتفل بعيد الابهات. انا ابهات غدوه العيد او الهلال ظهر غاديك من خلاص خلي غدوه العيد نتاع الاباء. فاصل صغير وراجعين بعد شوي يكون موعدكم مع لطفي بوصدره باش نحكيو زاده في فقره جديده لايف ستايل مع صديقتنا وهيبه. فاصل صغير وراجعين. 7:49 دقيقة على FM أحلى راديو. نشكركم على الاستماع. انتم تسمعوا في الماتينال ويكاند. موعدنا توا مع دريج لطفي توتسويت في الماتينال ويكاند. صباح الخير شباب. باش نقول لك حاجة ونحبك تفكرها مليح. رد بالك نهار تحشم من ظروفك المادية ولا أصلك ولهجتك ولا خدمتك ولا حتى لبستك. وبالنسبة للعباد اللي تقيمك على الحاجات هذه هما اللي مفروض تحشم انك تعرفهم. هذه تفكرها مليح. انت مواطن، انت عندك شخصيتك وما تخليهمش يجردوك منها. اليوم يا سيدك ولينا نعيشوا في ريتم كاسح الوقت فيه ما عادش يتحس، وينجم تتعدى ساعة ونهار وجمعة ونقولوا سبحان الله الجمعة تعديت تك تعرفوها هذيك. أول حاجة نبدأ بها اليوم هي كيفاش تجاري المجتمع والحظبة وقول تعيش معاه في الكياس، في الإدارات، في المقاهي والأحوانت والزناقي والأحوام. به عنا سياسيين ونواب وأصحاب سلطات شربونا حربوشة التعاود، ولينا كل مشكلة وكارثة ننساوها في ساعة خاطر العالم يتغير والتوانسة مواطنين نونسوا في العالم وبر. سامحني أما هكا حسيت. من الآخر مادام عنا صغار يتبعوا في التفاهة وقلة الفهم اللي تتسربى في كل وسائل التواصل الاجتماعي وحتى في التلفزيون، والتنمية البشرية نسمعوا بها اسمع مادام مازلنا نجبدوا شباب مارشارير. ربي سبحانه خلق كل شيء وزاد ورانا اللي كل شيء قابل للتغيير والتبديل. وابداهم من أصحاب السلطات الكل. أما هيت نحكيو هنا على الطبيعة والحكمة وحكمة التغيير. مثلا الطقس يتبدل والبحر يتبدل لونه والشمس تتبدل لونها. كان التونسي مش ناوي يتبدل
باش يعدي حياته ينبر ويسب ويتفرج في العالم يتغير وهو عمره ضايع والكونتور يمركي، ومن بعد يمشي الحاف تحت التراب. شباب دولة، أنا كمواطن نحب نقوم نهار نلقى الإدارات الحكومية لقات طريقة جديدة باش ما عادش تعطل المواطن، مش تصعب عليه خاطرك مسمار في حيط أوراقه تتقضى تك تك. ونزيد نلقى اللي لقاونا حل زادة في إعادة تأهيل الشباب اللي طيشوه في دب والحبس، طيشوه في دب والحبس اللي ينشاب وما تصلحش حقها. على فكرة يا رامي، في بلدان الغرب يخفوا لهم مدة السجن متاعهم، والطريقة إنه يخليوا لهم كتب يكملوا يقراوهم يشجعوهم، وكي يكملوا الكتب هذوكم ينقصوا لهم في مدة سنين، وهذا بيان سور للتغيير، ويعلموهم زيادة الصنعة وياخذوا دي ديبلوم باش كي يخرج ينجم يعاود حياته ويولي عنده ريزون إنه هو يخرج من الحبس. نحنا يخرج يخمم يرجع غادي للتخمة والبياس، تلاع علينا مش وقته. نحب نهار نقوم يقولون تونس تحتفل بزرع 1,000,000 شجرة، نقوم نلقى الترانسبور ولا منظم بالتوقيت والخط المخصص ليه في التنقل، ويولي أسهل في كل المناطق مش كيران فضلت فرنسا. نحب نهار نلقى دولة تسهل للمواطن بعث مشروع حتى وكان نصبه يسترزق منه، مش تعاملوا على أساس نصاب باللغة المصرية. نحب نهار نلقى جينيراسيون تخدم وتسعى مش حوم وخنن وبطرة وفخرة بالجرام، وكان ربي من بعد هالزمان ترى باش يخسروا عليك اللي كان فرخة حرام. اليوم نحب عباد تتبع لي زوبجيكتيف نتاعها، مش انستغرام وفيسبوك تلوج على التوندونس واللوك. شباب من الاخر كون كيما انت، تربيتك وتربتك واصلك ودينك، وسيبونا من السب وتضييع الوقت والحكم على الناس في بالك اللي هما يعيشوا معاك في دولة وكونترك، خاطر الدولة حالتها هكي خايبة، وكان مازالت مطولة باش تولي مشكلة أكثر وأكثر. وهنا مانيش مطول عليكم، كراهب، إدارات، وزراء، قضاة، حكومة، نواب، بيروات، رانا ولينا نفرقوا على الموتى بنفس، وانتوما لا فهمناكم لا لينا فيكم شكون حس. أيا نقص حسكرك في راديو أوكي، مالا بالله نخمو نقدموا شوية بالبلاد، والشباب سيرتو في الأحوام راهو كان باش تبدا من حومتك انت وتبدا من بلاستيك انت. ميرسي شباب، كان معاكم لطفي بوسدرة في درجة لطفي. احلى لطفي، اي بابا اي ده مهم جدا. اي برافو لطفي، وبالحق واحد يبدا يصلح من بلاصتو. صحيح راي هي صعبه، راهو طحنا في بول صعيبه، راهو برجوليه الوضعيه صعيبه برشا، اما ما يسالش نحاولوا نصلحوا من جهتنا. ياسر ماشيين في المشاكل يا رامي، نخموا ديما في المشاكل، نخموا ديما معناتها ولينا نلعبوا كونتر بعضنا، وقت اللي نحن بالحق معناتها شعب واحد. رامي رانا 13 مليون يا رامي، رانا ما نجيوش عاصمه في بلدان اخرى. في بالي لا، وزاد فما كيلكو بار شويه كره سيفيليزاسيون تاع المواطن مهمه، راهو على قد ما فما مشاكل سامحني يا رامي في الادارات ولا في اللي يحكيوا فيهم، رانا هنا نحكيوا باش مش لغتك ما مدخلهمش واعلام، لا رانا نخضوا كيفكم واكثر منكم، رانا مواطنين. اما زاد فما سيفيليزاسيون تاع مواطن. اليوم ما تنجمش انت تمشي الاداره في بلاصه صباح الخير والمنطق الباهي نشريوا العرك مع بعضنا. سيفيليزاسيون تاع المواطن مهمه، والسيفيليزاسيون زيد نتاع الخدامه مهمه جدا. سامحني كنت طولت عليك. لا مش طولت، هذا هو راهو الحل ما سهلش منه، كل واحد يصلح من جهته ونسهلوها على بعضنا تو سامبلومون. حتى في الاداره راهو يودي ورقه تحضر في نهار بالله يحضرها في نهار، علاش نقعدوا نستناو عندنا فيسبوك عندنا سهلوا علينا، ودي ماناش طالبين لا انترنت ولا ديجيتال ولا ابسط حاجه، يعني طالبين ابسط حاجه ورقه تحضر في نهار المواطن باش يشد الصف ويتكلم بتربيه. هذه هي بسيطه الحياه، معاملات راهو علاقتك بالاداره راهي نورمالمون ما تدومش ساعتين وكا وفات. لاني مش الناس بكليك باش تناسبني، لاني باش نغزر لك شبيك تغزر لي هكاك، لا باش نغزر لك. سهلوا على بعضنا نقضوا حوايج بعضنا. فوالا افكتيفمون ابسط من هكا ما فماش حلول. وكما قلت في مهمه برشا الجمله الاخرى، ابدا من عندك انت، ميسالش ما قول البلاد نازله عليك وعاملين فيك، اما ميسالش قول انا هاي والله شميته خلينا نصلح، خاطر من الاخر والله يرحموا الباجي قايد سبسي قال تونس ما عندها كان ولاد، شكون باش يخرجها؟ نجيبوهم الكوت ديفوار يجيو يخرجونا، هذا هو اللي عندنا. به ميرسي بوكو لطفي، موضوع مهم برشا، يعطيك الصحة. نشكرك برشا على الفقرة هذه. شكرا لطفي. ويعجبني كلي في وسط الروبريك واحد يجي يقول له يزي رد بالك راديو لطفي يجاوبه اوكي. نحكي مع الاناء، نحكي مع الاناء المواطن. ما هو الاناء المواطن خاطر عندي منها اللي تسمع حاجة ولا تفرج في حاجة في الاعلام تحب تحكيها، فهمت؟
هكا تسأل السؤال وتجاوب. صحيت ما على العلم فما تعلمت منك ما تذيع في الوسط ذي ما خبيب صحيت ولا مش الغديك به. خلي وقت شويه لاختك قالت لك امنه يلا لايف ستايل حاضرين يلا اعطيني في الماء يا بابا. يلا يا سيدي اليوم باش نحكيو على أهمية الماء يا الأولاد. شكون فيكم يعرف قداش في بدن العبد عندنا ماء؟ اي ما نعرفش 70% بالبورسنتاج فما 80 70 انتر 60 و70. المخ في 80 المخ يخدم ديجا بالماء الاكسجين اللي يوصلوا الماء. فما مخاخ ما فهم شيء. اي كمل. ميرسي سيدك يا بن سيدك. لازمنا نعرفوا اللي الماء تلمون مهم في حياتنا. خاطر برشا عباد تقول لك لازمك تشرب ماء لازمك تشرب ماء، ما يعرفوش غيالمون علاش لازمنا نشربوا الماء. يا سيدي لازمنا نعرفوا اللي الماء هو اللي ينقل لي فيتامين والاملاح واي غذاء يعني يدخل بدن في بدن الانسان. باهي وزيد هو اللي يخرج السموم هذيك اللي لازمها تخرج من البدن تاع الانسان، خاطر اكيد تعرفوا اللي عندنا سموم في بدننا دونك لازمها تخرج سو بليزيور فور. كالتسيقه معناها تصب الماء وهوب نعملوا دوره واكله. قل يقولوا اللي لازمنا اقل حاجه ولا قرابه نقولوا احنا 2 إترات ونص يوميا. خاطرك 2 إترات هذوك ونص لازم تشربهم كل يوم. هما ديجا قاعدين يخرجوا بالترانسبيراسيون بليزاكتيفيتي فيزيك اللي تعملهم وكل شيء وكي تدخل للتواليت وكل شيء اون جينيرال. باهي الكميه نتاع الماء هذايا فاري ما بين العباد يعني تختلف، يعني مش كيما انا مش كيما انت باغ اكزومبل. يقول لك هي تختلف حسب العمر حسب السكس حسب ليزاكتيفيتي فيزيك اتسيتيرا. دونك كل ما الدنيا تزيد تسخن لازم العبد ديما يشرب الماء يعني يكسر الديفيسيت هذيك. اي ديجا اكثر عباد ديجا لازمهم يشربوا الماء هما اللي يعملوا ليزاكتيفيتي فيزيك. المراه اللي تبدا انسانت انا زاد نرى روحي في زوز هذوما صحيح ولي انسانت كمل. واللي يعملوا ريجيم اون جينيرال خاطر يوصيوهم بالماء خاطر اكثر حاجه تنجم كما قلت لكم تخرج السموم اون جينيرال. بالضبط. انا نحب هذه معناتها يقولوا الماء منبع الحياه. بالضبط. حكمه وخلقنا من كل شيء من كل شيء حي. ايوه الحمد لله صدق الله. المهم لازمنا نعرفوا زاد اللي الماء نجم نتحصلوا عليه زاد من خلال الخضر والغلال يعني ابار الماء اللي يشرب فيه رامي توا باغ اكزومبل والماء والسوائل الكل قهوه تي جو اتسيتيرا. فما عندنا زاد الخضره والغله اللي فيهم 90% ماء. دليع كيما الدليع هذاك عندنا طماطم عندنا الفقوس عندنا ليتو هذوما زاد من الخضر اللي فيهم ياسر ماء. شوف هكا المنظر العزيز الغالي والله الطفل اول مره تعمل روبريك وتقولها. اي كمل يا يفيدنا كلها تعس. يا رامي ويا لطفي ما لازمكمش تخليوا رواحكم تحسوا بالعطش خاطر انتم كي تحسوا بالعطش مش معناتها راكم عطشتوا. مال هذيك ديجا سيني ريتاردي يعني متاخره نتاع ديزيدراتاسيون اللي هي حاجه خايبه على الاخر. يعني ما تخليش روحك حتى توصل تحس بالعطش باش تشرب ماء. معناها كانوا وصلت على تشترى وتعد عليك وشحت وكمل نتاع ديزيدراتاسيون اللي هي حاجه خايبه على الاخر. مهم. دونك عندك مثلا لي بيبي والعباد الكبار بالكل هذوك ما اكثر واحدين لازم تتفقدهم على الماء. باغ اكزومبل الصغيرات شنو هي الحاجه العامل اللي يخليك تعرف اللي هو ديجا يعني يعيش في الديزيدراتاسيون هذيك وقت اللي فجاه ينقص في الوزن. يعني يوصل ساعات 10% كي ينقص في البوان نتاعو اعرف اللي هو راهو ديزيدراتي على الاخر ولازم يعني يتم سعفه يعني بطريقه عاجله على الاخر خاطر ايتاي دراماتيك كريتيك. هذا مهم جدا حتى بالنسبه فوالا ولازم تسنسوا صغاركم زاد باش انهم يشربوا ماء. وشنو هي الحاجه الاخرى بالنسبه للجماعه اللي عندهم مشكله في شرب الماء يقول لك انا ما نحملش القوم تاع الماء. نجم تزيدوا غله مونت قارص اي حاجه باش نجم يولي لك برشا في مشروبات خمريه يشرب ماء شنو ما نحملش. فما عباد كل عنبك هاو. باهي موضوع الماء خلينا نكملوا نتعديو فيه لترسينا في كيستيونير من الاداره توا 8 بالضبط. نخليكم مع اخبار الرياضه مع ملك الرياضه سي بخوش بالجمله الشهيره ينخط في الفريق الامريكي من بعد شويه تلقاوه انيس المكشاح الاخبار وراجعين.